ستكون نهاية الدور الأول، ثم بعد ذلك سيكون هناك دور خروج المغلوب. إذا نريد أن نستمر في تقدمنا، الفوز بهذه المباراة والبقاء في الرباط، هذا هو الهدف. مرحبا. كما قال المدرب، نتوقع مباراة كبيرة غدا. ليس هناك مباريات سهلة في هذه الكأس الإفريقية. نحن جاهزون ولدينا أهداف قريبة، وهي الفوز بالمباراة واحتلال المركز الأول للبقاء في الرباط، ثم بعد ذلك سنخطط. نحن سنستمر في عملنا كالعادة. مرحبا من ماركا الإسبانية. أسألك عن إبراهيم، كيف رأيت أداءه إلى حد الآن؟ If you can in Spanish, no, I would like in Spanish, but for the colleagues maybe in français alors. إبراهيم، أنا سعيد عن أدائه، وقد تعرض للانتقاد خلال المباريات السابقة لأننا نتوقع منه الكثير. لقد فهم ما نريده منه، وهو لاعب مهم جدا يمكنه إحداث الفارق في أول وقت، وهو يدخل المسابقة بفكر إيجابي، وهو لاعب يمكن القول دقيق ويمكن أن يساعدنا في الفوز. وما يهمني ليس أنه سجل أم لا، بل الروح المعنوية التي يلعب بها، وهو يخدم الفريق ونحتاجه إذا أردنا أن نفوز بالكأس. مرحبا أشرف. من النواحي الإيجابية في مباراة مالي والمغرب، ما هي نقاط الرضا وما يمكن تصحيحه من تلك المباراة؟ نعم، كما قلت، ضد مالي لعبنا مباراة كبيرة ضد فريق كبير، والمنتخب المالي فريق كبير، ومالي بلد كروي كبير. صحيح أن هذه البطولة ليست سهلة. رأينا منتخبات عديدة تقدم مباريات قوية. نعرف أن المشجعين والصحفيين يطالبون بالكثير ويريدون المغرب أن تفوز بالكأس، وينبغي أن نحافظ على هدوئنا. ونعرف أن المغرب بلد كبير ويريد الفوز دائما، لكن هناك فرق منافسة والأمر ليس بسهل. علينا أن نستمر في العمل، وفي كل مباراة تزداد ثقتنا بأنفسنا، ونعرف ما الذي ينبغي القيام به. نحن نعمل على ذلك، والمدرب يقوم بعمل كبير، ونحن سعداء. ونعتقد أننا سنرى منتخبا مغربيا أفضل في المباراة القادمة، والمشجعون لهم دور كبير، هم اللاعب الثاني عشر، ونحن نلعب على أرضنا وأمام جمهورنا، ونلقى الدعم من المشجعين. ونعرف أن الأمر لا يكون سهلا دائما. المباريات لا تنتهي في الشوط الأول، ينبغي أن نحترم المنافسين، وأعتقد أن نظل دائما متماسكين لكي نفوز بهذه البطولة. ليست سهلة. سمعت أنها ستقام مرة كل 4 سنوات، وسمعت عددا من اللاعبين والزملاء يودون أن يرون أن تلك فكرة جيدة.
وعندما كل سنتين نفس الوجوه ونفس اللاعبين، إذن 4 سنوات أعتقد أنها شيء إيجابي، وجميع الفرق وكرة القدم أيضا ستتطور في أفريقيا. كنز حسيني The Voice of Morocco. سؤالي هو بخصوص يعني الاختيارات المقبلة في المقابلة ديال غدا. واش غادي تستمر في الاعتماد على صابيري كجناح أم أنك ستغير الزلزولي؟ وسؤال ثاني هو بخصوص تصريح سابق قلته هو أن المغاربة ما غاديش يلقاو حسن الركراكي يجيب لهم لاكوب. واش ممكن تأكد نفس الأمر المغرب اليوم؟ شكرا. الترجمة كانت متوسطة. في مستوى الهجوم Est-ce que quoi pour la coupe s'il te plaît. Ah oui. On va commencer par la fin. نبدأ في الآخر. نعم أعتقد ذلك، ولذا ما كنت لأكون جالسا هنا. أنا لي ثقة كبيرة وفي الفريق وفي المجموعة، وأعتقد أن بطولة وجميع البطولات عادة ما ندفع للموسيقيين في الآخر، يعني ينبغي أن ننتظر أن نرى النتيجة. نحن متضامنون ونحن أسرة واحدة، ونعرف ما الذي نريد أن نقدمه للكرة المغربية، ونحن جاهزون لذلك. ونعرف أيضا أننا سنعاني، من لا يريدون المعاناة سيكون الأمر صعبا عليهم. بالنسبة للاعبين هناك تعب وهناك ضغوط كبيرة ونسق مرتفع. ينبغي أن نفكر في دور 16. هناك لاعبون نشعر ببعض التعب. ينبغي أن نفكر في إراحة بعض اللاعبين حتى يكونوا في أفضل استعداد لهم. ونحن نعمل في الهجوم، ليس هناك شيء مضمون، الجميع يستطيعون اللعب بحسب المنافس. واسماء هو لاعب مهم وهو ذكي جدا، ربما لا يرى الكثيرون كيف يتمركز أو يتموضع في الملعب. والأفضلية التي لي في هذه المجموعة أن يكون هناك أجنحة يقومون بأدوار بمختلفة. يمكن أن ننتقل إلى مهاجمين. ينبغي أن ندير هذه الأمور بشكل جيد. لا أحد يبادر بالتسديد من خارج المنطقة عندما لا يكون هناك حدود للدخول إلى منطقة الجزاء. هل تمنعون على اللاعبين التسديد من بعيد أم لا؟ لا نرى أحدا يسدد من خارج المنطقة. صحيح أننا لا نسدد بما يكفي، لكن هل يكون هناك وضعيات أم أن التسديد يكون لمجرد التسديد؟ لدينا مجالات للتطور، والتسديد هو أحد النقاط التي نعمل عليها، لكنني لا أمنع أحدا من أن يسجل أو من أن يسدد. سؤال لأشرف، كيف حالتك الصحية وهل يمكن أن تلعب؟ أنا أشعر بأنني في حالة جيدة كما قلت من قبل، ولدينا برنامج مع المدرب والإطار الطبي. لو لم أكن أنني جاهز 100% للمباراة الأخيرة، المدرب يعرف أنني جاهز لمساعدة الفريق، وما هو مهم ليس أنا ولكن الفريق. أنا أشعر بأنني أفضل بكثير، وكما قلت لدينا مجموعة كبيرة من اللاعبين وأنا جاهز في الوقت المناسب، ووجودي أيضا على دكة الاحتياط مفيد حتى
حتى لو لم ألعب فأنا أريد الفوز بهذا اللقب. Bonjour coach, Patrick Juillard pour Sport 365. Vous avez joué vos 2 matchs sans Achraf Hakimi. لعبت مباراتان بدون أشرف حكيمي. هل وجوده أو حضوره يساعد وفي يقوم بدور القيادة ويدعم الفريق في نظر الفرق المنافسة؟ هذا سؤال ممتاز. هل يمكن لمدرب أن يستغني عن صاحب الكرة الذهبية؟ لا، لعبنا مباراتين دون أفضل لاعب وضد مع قائد الفريق. لدينا لاعبون يعوضونه وهم يقومون بعمل جيد، لكن هل سنكون فريقا مختلفا بدون أشرف؟ هذا أكيد. لدينا أفضل لاعب في أفريقيا وأحد أفضل لاعبين في العالم. نحن كنا نتوقع هذا الوضع، وأشرف أكرر ما قام به استثنائي في ما يتعلق بالقيادة والحرص على العودة والتعافي. وهل يبدأ غدا أم لا؟ لكن ما نريده لأننا نريد التقدم، أن يتطور وضع أشرف مع الفريق، ولدينا خطة ونحن ننجح فيه إلى حد الآن. وبطبيعة الحال لا أريد أن أذكر فرقا أخرى. لو استغنيتم في السنغال عن ماني أو صلاح في مصر، اليوم في المغرب نتحدث عن ذلك. لا نقلل من شأني ومن دور أشرف، لكن أنا أشعر أننا مع أشرف سيكون الفريق أكثر صلابة وقوة. السلام عليكم. Paola Herrera from Mexican newspaper Record. The other day you received قبل أيام your friend كيليان امبابي. كان هناك زيارة لصديقكم كيليان امبابي. هل قدم لكم رسالة؟ ما الذي قاله لكم؟ لا أعتقد أنه من الجميل أن يزورني صديقي وهو يحب المغرب كثيرا، ودائما يأتي إلى المغرب مع أسرته ويستمتع بتواجده في بلدنا والطعام إلى غير ذلك. وأنا سعيد بكونه جاء لمشاهدة مباراتنا وقد أعجبه فريقنا، وقال أننا أحد المرشحين للفوز بهذا اللقب، وأنا سعيد وهو سعيد، وسوف نرى. Saïd Hamda pour Squad et TFT Morocco. C'est une question qui peut s'adresser à vous deux. سؤال ممكن لكم الاثنين. ضد مالي نشاطك. Vous avez beaucoup. Excuse me. Oui. You choose one, please. We have a lot of people. Oui, on va choisir qui veut répondre. Yes, c'est pour les deux. Je disais donc, ça m'a beaucoup marqué parce que vous avez été donné beaucoup de conseils. أنت كنت نشطا، وأشرف كان يقدم النصائح وكان يدعو الجمهور لمزيد من التشجيع. ما هو الدور الذي يلعبه في غرفة الملابس؟ هل هو صلة همزة الوصل بينك وبين اللاعبين؟ هناك عدة عناصر، لكن أود أن أعرف كيف ترى الأمور من الداخل بالنسبة لكما. أشرف اليوم هو أكثر من قائد وأكثر من قائد فريق. هناك طبعا لاعبون يلعبون هذا الدور الذين هم ضمن المنظومة. أعتقد أن هناك 4 أو 5 لاعبين يقومون بدور القيادة. نحن لدينا روح منذ أن انضممت إلى هذا المنتخب. أنا اعتمدت على عدد من اللاعبين يتولون المسؤولية،
والقيم التي نريد أن نقدمها للاعبين. وأشرف فهم أيضا لأنه من جيل سابق، لأنه بدأ مبكرا. نريد أن نترك إرثا في الملعب وخارج الملاعب أيضا. وهذا الفريق المنتخب ليس فقط لا يديره المدرب فقط، بل أيضا الجميع اللاعبون الذين يقومون بدور الريادة والإعلام والجمهور. وهو نعرف أنه يريد أن يلعب. نحن إذا كسبنا عدة مكاسب، والآن ليس لدينا هذه الناحية الفردية، لدينا روح العائلة. ولست أنا الذي ينبغي أن ينقل هذا الشعور وهذه العقلية، وينبغي أن يفهم الجميع أنهم يقومون بذلك. لأنني عندما أغادر أنا فإنهم سيستمرون في نقل هذه الرسالة إلى الشباب أن يلعب أشرف حكيمي 5 دقائق أم لا. فالمهم هو المنتخب. أن يخرج إبراهيم دياز في الدقيقة 60 ليس مهم. المهم هو أن يفوز المنتخب. نحن في الطريق الصحيح، وهو أيضا المسؤولية التي لديه هو أفضل لاعب لدينا، وهو مثال يحتذى بالنسبة للشباب. وعندما يرى اللاعبون كيف يتصرف أشرف على دكة الاحتياط وفي التدريبات، فالجميع يبذلون جهودا إضافية، ونحن راضون أن يكون لدينا قائد مثل أشرف. بعد المغرب مالي ذهبنا لنقابل المشجعين. شعرنا بكثير من الإحباط وأحيانا حتى الغضب. أنا أردت أن أسألك ما الذي تريد أن تقوله لهم كي تشعل هذه الجذوة وهذا الحماس في المنتخب. Merci, c'est gentil. Barakallahu fika Ashraf, merci. Je voulais te dire, tu t'es découvert une nouvelle passion. On t'a vu adjoint. تريد أن تصبح نائبا للمدرب. هل تفهم من هذا الموقع على دكة الاحتياط؟ هذا سؤال جيد. Non, je suis pas adjoint. Il y a le coach. نحن لدينا أفضل مدرب للفوز باللقب مع جميع فريق عمله. أنا والجميع لدينا هدف جماعي، ونحن متماسكون. والمدرب أوجد روحا في الفريق. من قبل لم يكن الأمر كذلك. كنت مع الجيل السابق. هذه الروح السائدة في الفريق لم تكن موجودة. وبالنظر إلى خبرتي في فريقي أيضا، إذن عندما يكون هناك هذه الروح أنك قادر على أن تحقق الكثير. اللاعبو المنتخب موحدون، وإذا كان هناك من هم ينتقدون وليسوا راضين فنحن مستمرون في القيام بعملنا. وأرجو أننا معا سنحقق أشياء كبيرة. وأعرف أن المشجعين غير راضين، ونحن نعمل على إرضائهم وإسعادهم. ونحن نحتاجهم أيضا لأننا نلعب على أرضنا، ونحتاج إلى دعمهم لأنهم اللاعب الثاني عشر. وأنا شعرت بذلك في النادي. أذكر عندما بدأنا في دور الأبطال لم نكن نفوز بالمباريات ونخسر المباريات في الآخر، وقالوا أننا لسنا فريقا جيدا وليس لدينا مدرب جيد، ولكننا فزنا بلقب العالم وبلقب دور الأبطال، ونحن نريد أن نحقق ذلك في مستوى أفريقيا.
كلمة للجمهور. أنا من خبرتي كنت لاعبا وكنت مساعدا للمدرب. أنا أحافظ على الهدوء لأنني أعرف الأجواء المغربية. اعتقدت أنه يمكن أن نغير الأمور. قلت أن أصعب شيء هو أن نجعل الجمهور يفهم، وقلت لهم تعرفون 95% في المغاربة يحبونكم وسعداء، و5% فقط ربما ينتقدون. نحن نحافظ على هدوئنا، نعرف ما الذي نفعله، ونحن نطالب أنفسنا إذا فزنا غدا لدينا 7 نقاط، وكان أن المشجعون غير راضين فهذا جيد، لأن بلد كبير في كرة القدم ينبغي أن نقبل، وأنا كمدرب أقبل ذلك، وذلك لا يؤرقني أو لا يؤرقني، وأواصل عملي. وما يهمني هو مجموعتي، نعرف إلى أين نتجه ونعرف ما الذي نريد أن نحققه، وأنا متأكد أنهم يدعموننا، لأن الانتقادات والحقيقة أننا هناك فريق فقط حقق 9 نقاط في دور المجموعات. إذا نحن هادئون ونعرف ما الذي ينبغي أن نقوم به، والحب الذي يحملونه إلينا والغضب منهم أيضا نقبله ونواصل. Thank you very much. My name is Calvin Kaumbachkenga from Zambia, journalist for Poland News. My question goes to أنا من زامبيا. سؤال لحكيمي. قائد فريق سكالا his team is drawing inspiration from the 2012 squad which beat the likes of Didier Drogba. قال إنهم يستلهمون الحماس من ما حققه منتخب بلادهم عندما فاز باللقب الإفريقي، وأن الحظوظ متساوية بين الفريقين. كما قلت من قبل ينبغي أن نحترم جميع الفرق، ليس هناك فريق سهل، وفي جميع النسخ كأس أفريقيا التي شاركت فيها نحن نحترم، وزامبيا لعبنا ضدها وهي فريق صعب ولاعبوه أقوياء ويتمتعون بمهارات كبيرة. نحن مستمرون في عملنا وآمل أن نحرز الفوز، وعندما نحترم الآخرين فنحن نحترم أنفسنا. سؤالي لأشرف حكيمي، ليس اللاعب ولكن الإنسان. أنت الآن كأسد في القفص، كيف تعيش هذا الحرمان؟ هذه تجربة جديدة في مسيرتك في بطولة بهذه الأهمية بالنسبة لك وبالنسبة للبلد. أنت تريد أن تلعب، ولكن أن لا تعرض موسمك للخطر، ولمنتخب المغرب أيضا إذا لم تكن في أفضل حالتك. ولكن الجديد هو أنك غدا قد تشارك. لو شعرت بالإحباط أو الحرمان فذلك أنا طبعا كذلك، لأنني أريد أن أساعد الفريق. أنا بصدد العمل على أن أستعيد كل إمكاناتي، وسأساعد مع زملائي، وأنا أساعد المدرب بطريقة أخرى قد لا نراها في الملعب. لذلك أحيانا أقف وأتحدث إلى زملائي، وذلك من أجل مصلحة الفريق. نحن متحدون ولنا هدف واحد، وذلك ما يريده الجميع، ونريد أن نفوز باللقب في 18 من يناير. هي بطولة طويلة وصعبة، وزملائي يقومون بعمل ممتاز. والخبر الجديد هو أنني بعد تدريب اليوم من المحتمل أن أخوض بضع دقائق مع فريقي.
الاختيار هو المدرب. إذا وجد أنني يمكنني أن أستمر وإلا فأنا سأساعد فريقي بطريقة أخرى كما فعلت في المباراتين الأوليين. Bonsoir coach, ici. Vous avez annoncé que Achraf Hakimi allait revenir. أعلنت أن حكيمي سيعود بالنظر إلى كون صلاح الدين يقدم أداء جيدا وكذلك المصراوي. كيف ستتعامل مع هذه الحيرة، حيرة الأغنياء؟ هل ستعملون بطريقة أخرى قد يكون فيها الثلاثة في الملعب؟ سوف نرى، كل شيء يظل ممكنا. ما هو مهم على أي حال أن لدينا العديد من اللاعبين. في الأول كان هناك مشاكل في الأظهرة أو في الظهيرين. مصراوي قام بعمل جيد لأنه كان الظهير الأيسر في كأس العالم، وبعد ذلك لدي اختيار بين أحسن ظهير في العالم وظهيرين ممتازين. كما قلت في المباراتين هناك بعض التعب لأنني أطلب الكثير من الظهيرين. سوف نتعامل بحسب المنافس. نريد أن يكون هناك لاعبون يتمتعون بالحيوية والنشاط البدني في الظهيرين، ولكنه اختيار علي أن أقوم به وسأتحمل مسؤوليته. جميعهم في نفس الروح، الذي يبدأ يفعل كل ما بإمكانه والذي يعوده نفس الشيء. الآن لدي الاختيار. قبل ذلك كنا نتساءل من الذي سيلعب في ذلك المركز. سوف نرى من سيكون على اليمين وعلى اليسار، وربما بالنسبة للمنافس أن يكون على اليمين أو على اليسار. إذا كان لدينا بداية بطولة ممتازة. صلاح الدين دخل في الفريق كأنه كان هناك منذ وقت طويل، ثم يمكن أن يكون هناك نظام هجين، أن يكون هناك ظهيران. لدينا خيارات عديدة وهذه الأفضلية التي يتمتع بها الآن. أشرف، هل يمكن أن تعود إلى عملية العودة إلى الملعب؟ لأن كثيرين يرون أنك لن تشارك، لكنك استطعت أن تعود وقد تشارك في دور المجموعات. ما هي الروح التي تدخل بها هذه البطولة؟ نعم، كما قلت أنا سعيد لأنني وصلت إلى آخر مراحل التعافي. أرجو أنه خلال الدقائق الأولى أقدم الحد الأقصى لمساعدة الفريق، وبنفس الروح التي لعبها الفريق في المباراتين الأوليين. وكما قلت أنا هنا لمساعدة الفريق، وإذا لم ألعب فسأساعد من الخارج. والمهم هو الفوز بكأس إفريقيا في 18 من يناير. مرحبا أشرف وليد. السؤال بالنسبة للضغط، كان لدينا شعور بقلق بهذا الضغط. هناك ضغط على الناخب لأنه هو الذي يتحمل الانتقادات، وأنت كيف تعيش ذلك؟ نعم، كما قلت هو يريد طبعا أن يفوز المغرب باللقب، وقمنا بالشيء نفسه في كأس العالم في المركز الرابع. والمغرب هذا منتخب جديد، ولا يمكن أن ننسى أن علينا أن نظل متواضعين، وكوننا نلعب على أرضنا وأمام جمهورنا سيكون الأمر أسهل. هذا غير صحيح. لذلك علينا، نحن في حاجة كبيرة إلى مشجعين وكذلك الإعلاميين. أنا أود أن تظلوا مستمرين في دعم الفريق، ونحتاج رسائل إيجابية تساعد الفريق وتدعم ثقته بنفسه. ونحن بشر، وأحيانا نقول أننا
لا نهتم بالانتقادات، لكن هذا غير صحيح. أحيانا هناك انتقادات تتوجه إلى المدرب، هو يقوم بعمل جيد وهو الذي غير المغرب، وهذا مغرب جديد بهذا المدرب. لدينا أفضل مدرب للفوز بهذا اللقب، غير عقلية اللاعبين المغاربة بما فيهم أنا، ودور إذن المسؤولية على اللاعبين. نحن نعرف ما الذي ينبغي أن نفعله. المنتخب يحتاج الجميع وحتى الإعلاميين أيضا. سؤالي حول الرواق الأيمن من الهجوم، هل تعتزمون استخدام إلياس، وهل لديكم حلول في الجناح الأيمن ولاعبون قد يعودون أيضا؟ الجميع يمكنهم أن يلعبوا بحسب سياق المباراة. ومن نواحي أخرى إبراهيم عاد إلى المستوى الذي نريده، أنا أريحه أيضا لأن البطولة وهو لعب كثيرا مع الريال. اللعب 90 دقيقة في كل مباراة مرهق. أحيانا أشركنا سفيان وجيريمي سيباري لأنه يؤدي أداء جيدا، وإلياس سيكون له فرصته أيضا، وعندما يدخل يمكن أن يحدث الفارق. وهناك لاعب فيلاريال الذي لم يشارك كثيرا. نحن ندير الفريق ونحن نعرف أنه في لحظة أو أخرى هو كأسد في القفص، ينبغي أن يحصل على نقاط لعب، وهو لاعب شاب عمره 20. ثم هناك بن صغير وجمان، وهناك من لا يشاركون لأن هناك 5 تغييرات فقط. قد أحتاجهم وينبغي، وأعرف أنهم سيكونون جاهزين. أقر المدرب المنتخب التونسي سامي الطرابلسي بأنه فريقه لم يدخل المباراة أمام نيجيريا بشكل مطلوب رغم استعداد الجيد للمواجهة التي انتهت بخسارة نسور قرطاج بنتيجة 3 أهداف مقابل هدفين. وأشار الطرابلسي إلى أن اللاعب المنتخب التونسي خسروا عددا كبيرا من الصراعات الثنائية في الشوط الأول سواء على مستوى الدفاعي أو الهجومي، وهو ما أثار على مردودهم العام. وأوضح الطرابلسي في تصريحات صحفية عقب مباراة أن المنتخب التونسي قد ردت فعل قوية في الشوط الثاني، حيث حقق ريمونتادا على مستوى الأداء وخلق عديد من الفرص التي كانت كفيلة على أقل بالإدراك التعادل، غير أن سوء الاستغلال حرم الفريق عن العودة في النتيجة. وبخصوص القرار الحكم إعلان ضربة خطأ في وقت كانت في تونس في وضعية هجومية وأعاد أمام المرمى، قال الطرابلسي إنه عاد لا يرغب في خوض هذه الجدل المتعلق